خليك. انا جاي اخذ الدين اللي عليك. انا الدين عايز اللي منك عليا؟ فلوس. ايوه. انا عليا دين؟ طبعا الجزية. الجزية. اه. ماشي حاضر، اللي انت عايزه يا شيخ زين. ايوه، لا مش انا عايزه، بولس هو اللي قال لك ادفع الجزية، ولا انت ناسي؟ طب يلا نبدا من الكتاب اه. المقدس. شوف احنا حنتناقش حاليا في موضوع ايه الجزية. شوف بولس ماذا الجزية. يقول عن الجزية. نعم. في امم رسالته الى اتفضل. اهل روميا الاصحاح تمام. 13 امم العدد 7. تمام. يقول: فأعطوا الجميع حقوقهم، تمام. الجزية لمن له الجزية. أعطوا الجميع تمام. حقوقهم، الجزية لمن له الجزية. امم بحسب هذا النص، الجزية حق أم الحقوق أم لا؟ معلش عيد الكلام اللي فات ده، حصل تقطيع كده في النت. نعم. معلش إيش؟ عيد الجزئية حصل تقطيع في البث. عيد معلش. ماشي. معذرة، عيد حعيد. السؤال. اتفضل. تمام حعيد. أنت حضرتك اعترضت على، أنا حشرح لك الجزية من ناحية إسلامية ومسيحية، ما تخافش، بس لازم تعطيني الوقت. أولا أنت اتفضل. بتعترض على دفع الجزية، كتابك المقدس أمرك أنك أنت تدفع الجزية. أين هذا الكلام؟ في رسالة بولس إلى أهل روميا الإصحاح 13 العدد السابع. يقول: تمام. فأعطوا الجميع حقوقهم، الجزية لمن له الجزية. حقوقهم وجزية، يعني الجزية حق ولا مش حق؟ إذا أنت الآن، أنا عايز الجزية بتاعتي، هات الجزية بتاعتي، أعطيني جزيتي، حقي هذا حسب كلام تمام. بولس. تحب ما احنا بنطلع. أعطيك ما احنا التفاسير عادي. المسيحية. ما احنا شوف. بندفع جزء، احنا قلنا لا. احنا ما قلناش. بس أيوه إذا. المشكلة في ايه؟ تمام. المشكلة في ايه يا لا شيخ لا، زين؟ لحظة بس، لحظة، خليني أوضح لك نقطة، خليني أوضح لك نقطة بس. اتفضل. خليني أوضح لك اتفضل. نقطة. أنا عارف إنك أنت بتدفع، بس أنت اعترضت على الجزية. أنت ليه بتعترض وكتابك قال لك هذا حق أعطيه لا، لأصحابه؟ انا ما الحقوق بعترضش على أليس، الجزء يا شيخ شوف، زين. أليس الحقوق تعود إلى أصحابها؟ اسمعني. أليس الحقوق تعود إلى أصحابها؟ إذا هذا حق لابد أن يعود لنا، أو مش لي أنا، تمام. يعود للحاكم المسلم. تمام. بس أنا ممكن آخذ حصة منه يعني. ماشي. خليك تشوف عنه. المهم. خليك تشوف. شوف. طيب، هذه أول نقطة. النقطة الثانية، تحب أعطيك التفاسير؟ على فكرة لو تحب أعطيك التفاسير المسيحية الأرثوذكسية كمان، اللي بتقول إنه الجزية واجبة على المسيحي إنه يدفعها، واجبة. عارف هذا الكلام ولا مش عارف أنت هذا الكلام؟ يبقى ليش ايوه، تطلع مع ايوه. الأخ فارس وتقول له لا، مش كيف أنا أدفع الجزية وبتعترض؟ ما هو كتابك قال لك حقوق. بص، هل أنت بص، بص. تعترض على كتابك يا سيمون؟ لا، لا، السيد المسيح كمان قال للقديس بطرس: تفضل. يا بطرس، من من ياخذون الجزيه؟ من من قال له ايه يا شيخ زين؟ قال له اذهب والقي الصناره، اذهب والقي الصناره في البحر وهيطلع لك سمكه. السمكه دي فيها ايه؟ 2 استار، ادفعهم عني وعنك. ده ايه بيتكلم عن ايه؟ عن الجزيه. انا مش بتكلم على ان الجزيه، لا لا، انا كلامي كان واضح يا شيخ زين للاستاذ فارس. يعني ايه سوره طيب التوبه؟ خلينا نتفق على هذه أول نقطة، نتفق على شيء الآن، نتفق على شيء. هل تتفق معي أن الجزية بحسب كتابك هي واجبة عليك أنك تدفعها؟ صح ولا مش صح هذا الكلام؟ لا، تمام، صح. تمام، صح. ممتاز. ننتقل إلى الآن على فكرة أنت تعرف كويس أنه الأنبياء في الكتاب المقدس كانوا بيأخذوا الجزية من الأمم الثانية، صح؟ تعرف هذا الكلام تمام. كويس. ايوه، خلاص، ايوه، ليش عارف. تعترض؟ طيب خليني أوضح لك الجزية من ناحية ال... إسلامية. أوضح لك الجزية الاعتراض من يا شيخ ناحية. زين. نعم. الاعتراض انا بعترض على ايه؟ انا بعترض على الايه 29 في سوره التوبه، اللي بتقول: ادفعوا وهم صاغرون. كلمه صاغرون دي معناها ايه؟ كلمه صاغرون، في انت في ايه؟ يعني سامعني؟ معظم الكلام مقطع، بس أنا سمعت أنه
ما معنى صغيرون؟ صح هذا سؤالك؟ تمام تمام صح. طيب الإمام الشافعي رحمه الله تعالى في كتابه الأم نقل عن أهل العلم، بعض أهل العلم، أن الصغار هو جريان أحكام الإسلام عليهم، يعني قوانين الإسلام تجري عليهم. هذا الكلام قاله الإمام الشافعي، وهو أحد الأئمة الأربعة ومن كبار فقهاء الأمة، بل وكان إماما في اللغة العربية أيضا، هذا أمر معروف. فأخبر هنا أنه المعنى الصغار هنا هو جريان أحكام الإسلام على هؤلاء الذميين غير المسلمين. هذا أولا. ثانيا، نحن عندنا الجزية باتفاق العلماء، بإجماع العلماء، وهذا الكلام باستطاعة أنك أنت تراجع أحكام الذمة، أحكام أهل الذمة للإمام ابن القيم، وتفسير القرطبي، وهو ينقل، وأيضا في الموطأ للإمام مالك، وهو ينقل لنا إجماع العلماء. بس الإمام مالك ما نقلش الإجماع، اللي نقل الإجماع هو الإمام القرطبي، لكن الإمام مالك في الموطأ والإمام ابن القيم في كتابه أحكام الذمة قال: المريض لا يدفع الجزية، الفقير لا يدفع الجزية، الشيخ الفاني الكبير لا يدفع الجزية، المرأة لا تدفع الجزية، الصغار لا يدفع الجزية، الأطفال الصغار لا يدفعوا الجزية، العبيد اللي هم الرقيق لا يدفعوا الجزية، الرهبان لا يدفعوا الجزية اللي هم القساوسة ورجال الدين لا يدفعون الجزية. هذا بخلاف ما عندنا نحن زكاة. نحن الزكاة يدفعها الجميع ما دام المال بلغ النصاب وحال عليه الحول، الجميع يدفع، ولو كان رضيعا يدفع عنه وليه. إذا كان عنده مال وبلغ المال النصاب وحال عليه الحول، وليه يدفع عنه، الجميع يدفع. شفت الرحمة هنا؟ هذه أول نقطة. النقطة الأخرى أن قيمة الجزية، أنت بتحسسني وأنت بتتحاور مع الأخ فارس كأنك بتدفع $1,000,000. يعني أنت عارف كم قيمة الجزية؟ في الموسوعة الفقهية الكويتية نقلت آراء العلماء في قيمة الجزية. الإمام أحمد، المذهب الحنبلي، قالوا أن في نفس هذا المرجع اللي هو الموسوعة الفقهية الكويتية، قال الإمام الحنابلة المذهب الحنبلي قال إن قيمة الجزية بحسب قدرة الدافع، يعني بحسب أنت قدرتك، اللي تقدر تدفعه ادفعه، اللي تقدر بحسب قدرتك أنت. هذا أولا. ثانيا، الإمام الشافعي قال قيمتها يعني حوالي $1.50 هكذا، طبعا في السنة على فكرة. راح نقول مقابل إيش هذه؟ هي على فكرة حتى لو افترضنا إنه قيمتها $1,000، أنت واجب عليك تدفع الجزية بحسب كتابك، لأنه أمرك إنك تدفعها أيا كانت قيمتها، لم يحدد. أيضا الإمام مالك والإمام أبو حنيفة قالوا إذا البلاد فتحت بالصلح، زي فلسطين مثلا، فلسطين فتحت بالصلح، البلاد حينما تفتح بالصلح يعني القيمة تكون بحسب قدرة الدافع، نفس رأي الإمام مالك، بس بنفس رأي الإمام أحمد. لكن الإمام أحمد يقول في كل الأحوال سواء البلاد فتحت بالصلح أو بالقوة يدفع الذي يدفع بحسب قدرته. هذا الكلام تجده في الموسوعة الفقهية الكويتية، ونقل هذا الكلام هو موقع إسلام ويب على الجوجل. تمام؟ طيب لماذا دفع الجزية؟ أولا يعني أنت حتى لو ما دفعت الجزية حتدفع ضرائب، يعني أنت في كل دولة الآن، في كل دول العالم في ضرائب، بل الدول الغربية التي تطلق عنها الدول العدل. طبعا قبل أن نكمل أشكرك أنك أعطيتني الفرصة للرد، هذا شيء أحترمه فيه. لماذا تدفع الجزية؟ الجزية تدفع مقابل الحماية، مقابل أن الحاكم، حاكم المسلمين أو الخليفة، أنه يحميك، لكن إن عجز على حمايتك فلا يأخذ منك جزية. ما هو الدليل على ذلك؟ الدليل على ذلك ما جاء في كتاب الخراج للإمام أبو يوسف تلميذ أبو حنيفة، نقل قصة الصحابي أبو عبيدة بن الجراح حينما عجز على حماية نصارى الشام من غزو الروم، فرد لهم الجزية وقال لهم إن نصرنا الله عليهم سنأخذ منكم الجزية، يعني إذا استطعنا أن نحميكم سنأخذ منكم الجزية، لكن إن لم نستطع حمايتكم فلا نأخذ منكم الجزية. إذا الجزية تأخذ مقابل الحماية، أما إذا لم أستطع حمايتك
فلا آخذ منك الجزية. ولذلك انا عارف نعم، الكلام ده ولذلك صح. نعم، ولذلك من الأئمة الفقهاء المعاصرين مثلا عبد الكريم زيدان، في له كتاب اسمه تقريبا أحكام المستأمنين والذميين في العصر الحالي، هو من الفقهاء المعاصرين. بعدما سرد الأدلة كلها خرج برأي في الأخير، قال بالنسبة للموجودين في الوقت الحالي المسيحيين مثلك أنت وغيره، أنه هؤلاء إذا شاركوا في الخدمة العسكرية فلا تؤخذ منهم الجزية. لماذا؟ لأنه استدل هو أنه في السابق حينما كانت تؤخذ الجزية من النصارى كانوا بالمقابل يعفوا من الخدمة العسكرية، لا يشتغلوا في الخدمة العسكرية. وهذا الكلام على فكرة نقله حتى المؤرخ ويل ديورانت في كتابه قصة الحضارة، قال إنه الجزية تؤخذ مقابل الإعفاء من الخدمه مقابل العسكريه. من الخدمة العسكرية. إذا هذا الرد ايوه. باختصار لموضوع الجزية. تفضل يزيد فضلك. هو الاختلاف كله مع الاستاذ فارس مش علشان خاطر الجزيه، على كلمه وهم صاغرون. كلمه وهم صاغرون دي يا شيخ زين، يعني زي ما قلت لحضرتك كده، المسلم يكون جالس في مكان عالي، على مكان يعني في كرسي خلافته، والذمي الذي في ذمته اللي هو المسيح او من اهل الكتاب سواء نصراني او يهودي، وهو يعطيه الجزيه وهو صغير مذلولا، يعني ينحني له ويعطيه وهو ايه في اذلال. هو ده اللي انا بتكلم عنه. انا مش بختلف على ان ندفع الجزيه ولا ما ندفعش، لكن انا بعترض على كلمه وهم صغيرون طيب، بس. حرد عليك في هذه النقطة. حرد عليك إسلاميا ومسيحيا في نفس الوقت، تمام؟ الاثنين. اتفضل. هل تسمح لي اتفضل. بذلك ولا ممنوع؟ اتفضل. لا اتفضل يا شيخ زين، ازاي يعني؟ اتفضل. الله يزيد فضلك. أولا أنا نقلت لك قول الإمام الشافعي في كتابه الأم أن الصغار هو معناه، هو مش رأيه بس، نقل كلام من العلماء الآخرين من المسلمين، أنه الجزية أقصد معنى صغار هو جريان أحكام الإسلام عليهم، أنه تجري عليهم القوانين، يعني مثل ما بالمصطلح المعاصر قوانين الدولة تمشي عليهم وتجري عليهم أحكام الإسلام. هذا الكلام قالوا الإمام الشافعي وهو إمام معتبر عندنا. أما أنه يكون مذلول فهذا يرفضه القرآن وترفضه السنة ويرفضه الصحابة. أولا القرآن في سورة الممتحنة قال الله عز وجل يقول: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. إذا الله عز وجل هنا يخبرنا أنه نبر أي نحسن، وهو البر أعلى درجات الإحسان، ونقسط ونكون عادلين مع غير المسلمين الذين لم يخرجوننا من ديارنا ولم يقاتلوننا في الدين. فكيف يصح أني أنا أذله في نفس الوقت أبره وأقسط إليه؟ فالذل ليس من البر وليس من القسط، أليس كذلك؟ إذا هذا يرفضه القرآن في عديد من الآيات على فكرة. حتى في آية أخرى الله عز وجل قال: وقولوا للناس حسنا. هل للقول الحسن إني أتي به مثلا يعني سبه؟ لا، القول الحسن هذا يدل على المعاملة الحسنة. وفي آية أخرى الله عز وجل قال: ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن. إذا دعانا إلى البر والقسط والقول الحسن. إذا أين المذلة هنا؟ أيضا لم يثبت على النبي صلى الله عليه وسلم ولا على صحابته الكرام أنهم أذلوا شخصا واحدا حينما فتحوا البلدان. أبدا لم يذلوا شخص أبدا. مستعد أعطيك مراجع لو أردت، أعطيك مراجع مسيحية تخبر بالمعاملة الحسنة التي كان يعاملها عمرو بن العاص حينما دخل إلى مصر، وكان يعني يعامل المصريين معاملة حسنة. لولا عمرو بن العاص لانقضت الأرثوذكسية. الرهبان كانوا يهربون في الجبال. البابا بنيامين كان هارب، الذي رده هو عمرو بن العاص. مستحيل أنك أنت تنكر هذا الكلام. لو أنكرت أنت شفتك كررت كلمة تاريخ. على فكرة أنا التاريخ درسه جيدا وعندي مراجع نجهزها. أي اعتراض منك أنه عمرو بن العاص لم يعامل الناس معاملة حسنة، ثواني أنا عندي PDF الآن، ملف PDF كامل مراجع فيه مسيحية تخبر، مسيحية مش إسلامية، أن عمرو بن العاص كان يعامل المصريين معاملة حسنة. إذا لا القرآن قال عاملوهم معاملة حسنة، ولا الصحابة ولا النبي صلى الله عليه وسلم أذل ذميا واحدا أبدا، لم يثبت عنهم. كذلك الإمام الشافعي شرح معنى الصغار. إذا ما فيش هذا الكلام اللي أنت بتقوله، وإن حدث فإن هذا رأي شاذ، يعني لا نقبله لأنه خالف القرآن وخالف السنة
طبعا رأي شاذ يعني رأي انفرد وأخطأ فيه قائله، هذا لو افترضنا أنه تم أنه قيل.